خطوبة كارولين الجزائرية من أحد لاعبي المنتخب المصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أزول فلاون، صحة عيدكم ومرحبا بكم. اشتركوا في القناة، ديروا abonner وعملوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، ودعمونا بزر ال like وحطونا تعليقاتكم حول الموضوع. المؤثرة الجزائرية كارولين يقال عنها أنها مخطوبة، هي أعلنت عن خطوبتها ودخول شخص جديد لحياتها عبر هذه الستوريهات عبر حسابها الخاص على الانستغرام، بنشر صورة لخاتم الخطوبة ورقصها على أحد أغاني الفنانة الجزائرية وردة الرومانتي التي تعبر عن الحب والخطوبة والزواج ودخول الرجل المناسب في الحياة، حيث عبرت بهذه الكلمات وهذه الحركات والرقصات عن فرحتها بدخولها القفص الذهبي. وكتبت عدة صفحات عبر مواقع التواصل الاجتماعي وأصبحت ترند عبر كل الجزائر أنه المؤثرة الجزائرية كارولين تم خطبتها من أحد لاعبي منتخب المصري. تقعد هذه المعلومة مجرد إشاعة إلى أن يثبت صحة هذه المعلومة أو تنفيها كارولين. أنتم واش رأيكم في خطوبة كارولين؟ est-ce que تتمنوا لها السعادة في خطوبتها الجديدة، ولا انكم تشوفوا هذا امر ما كانش منه، ولا واش رايكم؟ كتبوا لنا اكيد رايكم في التعليقات. حنا بدورنا نتمنوا كل التوفيق لكارولين في حياتها العاطفيه العمليه مع بناتها وكامل حياتها ان شاء الله يا رب، ربي يوفقها ويعطيها كاع ما تتمنى ان شاء الله يا رب. يعجبكم هذا الفيديو، قولوا لي واش رايكم في خطوبه كارولين، est-ce que صح مخطوبه ولا صح تخطبت من كاش مصري ولا لا؟ لا، حطوا لنا ارائكم في التعليقات، وما تنسوش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وديروا لنا like وتتابعوا الاخبار الجديده. وهذه هي، ونقول لكم شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.